السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم طاجين السلق، بسم الله ما شاء الله، جات تحفة تحفة، إن شاء الله تجربوه. نبدأ على بركة الله. شوفوا كيفاش جاو الطبقات والبنة ما نحكي لكمش، ضربة في البنة. عندي هنايا ربطة تاع السلق تكون متوسطة، شوفوا غادي نديرها في ال moule الأسطوري. أنا هذا السلق كان في ال congélateur أمانة، غادي نحطه على النار، غادي ندير له شوية زيت ونخليه، ما راه مفور ما راه مغلي، غادي نطيبو directement. شوفوا راه قلت لكم congelé، غادي ندير له شوية زيت وغادي نخليه حتى يطيب، وهو ما فيهش الروح، نعرفوا السلق ما فيهش الروح. شوفوا نخلطوه نخلوه حتى يذوب ويطيب لنا السلق ونولوا ليه ونشوفوا التكميله نتاعو. هنايا بعد ما طاب غادي ندير له زوج فصوص ثوم، نربي زوج فصوص ثوم، الثوم يعطيه نكهة ولا اروع. وغادي ندير له رشه خفيفة تاع الملح، ما نكثروش الملح، نعرفوا بلي السلق فيه الملوحه، مع غادي نديرو البطاطا فيها الملح والفرماج ثم هذاك هو، ما نكثروش الملح. انا درت زوج سنينات ثوم سكرفشتهم، شوفوا، ونخليه يزيد شوية يتقلى مع الثوم. شوفوا الربطه كيفاه ولات، نتوما من الافضل تكبروا شوية الربطه، هذا شوفوا من يطيب يولي كمشه، يولي غير شوية. ما تنسونيش بال j'aime وال partage فضلا وليس امرا عميراتي، والاشتراك في القناة باه يوصل لاكبر عدد ممكن يشوفوا الفيديو. هنايا نديروا l'appareil اللي غادي نديروها في السلق وفي البطاطا. امانه هنا قليت زوج حبات بطاطا متوسطين اللي نديروهم في الاخر. عندي 4 حبات بيض، نزيد لهم شوية كريمة سائله مصنوعة في البيت. غادي نحط لكم الوصفة، مانيش ناسيتكم عميراتي. شوفوا نديروا لها كمية تاع الكريمة السائلة ونخلطوا هذاك البيض مليح، خلطيه مليح. نديروا شوية تاع الملح باش ما تكونش صامته. زدت لها هنايا، ضفت لها شوية تاع الكريمة السائلة، جات اروع ما يكون. نشكرها اختي ام لينا الشاويه، يعطيها الصحة، وصفه ولا اروع. شوفوا هنايا نجيب نقسم هذيك l'appareil، غادي ندير شوية، شوفوا نزيد نضربها مليح، غادي نزيد شوية، ندير شوية في السلق، ندير شوية l'appareil تاع البيض والكريمه السائلة في السلق، نخلطوا السلق مادام فرغنا الكمية تاع الكريمة السائلة اللي ضفناها، نخلطوه مليح، ندخلو فيه الكريمة ونخلوه بجيه. ونجيبو هذيك الكريمة اللي بقات لنا، نزيدو نقصو منها كمية قليله باه نديروها فوق الطبق تاعنا، واللي باقي نديرو فيه البطاطا والدجاج. انا هنايا درت اعاده التدوير من الطبق اللي بقالي تاع ليسكالوب، بقات لي كمية تاع الدجاج تاع ليسكالوب، شوفوا فتتو وغادي نضيفو مع البطاطا باه ما يروحش هباء منثورا. لازم نديرو اعاده تدوير في الاطباق تاعنا باه ما نرمو حتى حاجة. نزيدو نخلطوها مليح، ندخلو فيها هذيك الكريمة، غادي تجي بنينه بنينه، ان شاء الله تجربوها. وما تنسونيش بال j'aime وال partage والاشتراك في القناة ليصل إلى أكبر عدد ممكن يشوفوه وتكبر عائلتنا. شوفوا حبيبتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. درت هنايا أضفت شوية تاع القزبر، اللي ما عندهاش معدنوس دير شوية قزبر ولا دبشه، بعض المناطق يقولوا لها دبشه. درت تابل الدجاج يعطينا النكهة ولا اروع. ودرت تاني في السلق، يعني راكم تشوفوا زدت درت تابل الدجاج في السلق باه يعطينا نكهوه ما يجيناش صامط. ونخلطوا كل البطاطا مع الدجاج والكريمه. شوفوا هنايا بعد ما خلطنا، شوفوا هنا جبت ال plat تاعي هذاك الاسطوري، ال moule الاسطوري، ندير له شوية زيت وندهنوه باه نضمن باللي ما يلصقش. شوفوا دهنته ونفرغ. الطبقة الاولى هي البطاطا مع الدجاج. شوفوا يجي بسم الله ما شاء الله. فرغيه، والبنه ما نحكي لكمش، ضربه في البنه، جربوه ما تندموش. شعارنا هو الصدق والمصداقيه في الوصفات. وما تنسونيش بال j'aime وال partage حبيباتي اميراتي باه يوصل لاكبر عدد ممكن يشوفوا الفيديو. شوفوا بسم الله ما شاء الله. نزيد الكمية تاع السلق، نزيد هنا le fromage، ندير الفرماج. انا غادي ندير تاع البيدو، نتوما واش عندكم ديروا الفرماج. على بيا قلت لكم ما تكثروش الملح. نخلطوا هذاك السلق اللي درنا له تابل الدجاج باه يعطينا نكهة، نكهوه يجيناش صامط. نزيد له الفرماج تاع البيدو طبعا. شوفوا غادي ندير شوية فرماج فوق البطاطا والدجاج، اختياري نتوما، انا نعطيكم الوصفة نتوما مضيفوا فيها كما تبغوا، بدلوا فيها، غيروا فيها، ديروا على واش عندكم في البيت. بعد ما درت الفرماج نزيد كمية تاع فرماج هنايا للسلق تاعي باه يزيد له البنون. شوفوا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. شوفوا نزيدو هنايا السلق فوقو، نتمشوه مليح غير بالفرشيطه وتمشوه في البلا. شوفوا ديروا على حساب عدد افراد العائلة، العائلة الصغيرة دير كيما انا في المول الاسطوري هكاك ويبقى. شوفوا لازم ندخلو كامل انواع الاكل لوليداتنا، نحو لهم هذيك نحبو هادي ما نحبوش هادي، ندير ناكل هادي ما ناكلوش هادي، لازم ياكلوا كل شيء، نعلموهم ياكلوا كلش، surtout الوقت تاع درك. شوفوا نجيبوا الكريمة اللي كنا خليناها غادي نضيفوا لها الفرماج. انا درت تاع البيدو امانه، نتوما واش عندكم نوع تاع فرماج ديروه، واذا ما درتوش كريمة سائله تقدروا غير البيض والفرماج، غادي يعطيكم نتيجة ولا اروع. شوفوا ذوبوا هذاك الفرماج مليح، استعملوا هنايا la fouet باه تقدروا يذوب لكم هذاك الفرماج. انا هنا درت غير بالفرشيطه، ومن بعد مين زدت لهم المرة الثانية درت بال fouet. ونفرغوا الكريمة اللي كنا درناها تاع الكريمة السائلة مع الفرماج. شوفوا اللي كنا مخلينها نفرغوها. مين ينشف لنا في الفرن، انا كنت شعلت الفرن ودخل، مين ينشف شوفوا نعاود نديرلو للمرة الثانية. هذه المرة الاولى، مازال انا في المرة الاولى، نزيد نديرلو في المرة الثانية. بصح في المرة الثانية غادي ندير غير البيض. غادي ندير بيض، ندير كمية كبيرة تاع الفرماج، وندير شوية بيض، حبه بيض نكون مخلطتها مع شوية كريمة سائله، ونديرها باه تعطينا هذيك la couche، وندخلوه للفرن. هنا نجيبو المقله تاعنا، نديرو كمية تاع زبدة مارغرين، نديرو فيها كمية تاع الزيت، نحطو الشامبينيون يتقلى. شوفوا، تقدروا ديروا الحمص في بلاصة الشامبينيون، السلق يتماشى بزاف مع الحمص. انا ما درتش الحمص، درت الشامبينيون، نغيرو شوية. درت الشامبينيون نخليه يتقلى في الزبدة بعد ما شللته مليح. لازم تشلي وتعاودي، تشلي وتعاودي، راه يجي مالح، لازم تشليه مليح. ندير له تابل الدجاج، نكهوه ونخلوه يتقلى يطيب. يدخل له الطياب. هنا بعد ما قرب يطيب، شوفوا غادي ندير له سنينه توم، نربي له سنينه تاع التوم، نخليه يتقلى معاه. وندير كمية تاع الزيتون مقطع، شوفوا نخليهم يتقلاو مع الثوم والزيتون. يتقلاو مليح. عندي كمية تاع مرق الدجاج، شوفوا غادي نفرغو باه يكمل طيابو. نغلق عليهم ونخليهم يطيبوا. من نخلو فيه كمية قليله تاع لاصوص. شوفوا هنايا بعد ما طاب لي السلق غادي نقصه مثلثات. شوفوا راه سخون، يجي حاكم روحو. شوفوا بسم الله ما شاء الله، شوفوا كيفاش جا. دوك نجيب لكم تشوفوه، شوفوا كيفاش جاو طبقات. طبقة راهي شهي، ريحته راهي ما عندي ما نقولكم. شوفوا سما نتيا دركا dressage نتي ديري كيما تحبي. هنا بعد ما دريسيتو، شوفوا انا زينته غير بالليمون، جا طبق ضربه في البنه ولا اروع. جربوه بلا ندامه. واش نقول لكم على الاخير، صحة فطوركم، الى الملتقى ان شاء الله، سلام.